صوتك جميل، أحسنت ما شاء الله. قال الشاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن وضائه. أيها العرب، أنتم بحر الجود والكرم، هذا ليس عوق فيه، بل عواطف جميع الأحباب الذين جالسين في الحفلة المباركة ويستفيدون من أصواتكم الجميل. وأسروا الله والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن
الذي اشتراه من مصر
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض وليعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ما شاء الله سبحان الله. ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما أشده آتيناه حكما وعلما الله الله. وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله سبحان الله. الله أزل قزل. الحمد لله الذي أنزل القرآن وشرفنا بتلاوة أحمد كامل أحسن القراء أجمل القراء. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه
جزيتم خيرا. أهلا وسهلا ومرحبا، لقد سررنا بإتيانكم. ما شاء الله، جزاك الله، اللهم زد وزد، أحسنت، صوتك جميل. ما شاء الله. ولقد همت به وهم بها لولا أن كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. ما شاء الله. إنه من عبادنا المخلصين. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم إذا زلزلت الأرض زلزالها. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض جزاك الله خير واحسن الجزاء. يومئذ يصدر الناس أشتاتا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. ما شاء الله. وقال الإنسان ما لها. إذا زلزلت الأرض
الذي يصدر الناس أشتاتا ليرى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم بسم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط صدورنا لا لقيت ما بقيت شرا لا فضل فوق حياك الله وبياك ما شاء الله جزيتم خيرا يا شيخ أحب صوتك جدا ذلك الكتاب لا ريب فيه
صادق